رجعنا مع عبد الله، رجعنا مع عبد الله شوتام. حاسس انا اليوم الجمهور باش يكسر الدنيا، مش normal. رجعنا مع عبد الله شوتايم. وقبل كل شيء نحب نقول لكم، قبل ما نتعداو لضيفنا ولضيوفنا، نحب نقول لكم، نذكركم كان تحبوا تربحوا كرهبه، راهو اخر جمعه لعب على الكرهبه، donc الجمعة الجاية فما انت تلعب توا وتربح الجمعة الجاية، مش معناها فما ناس لعبوا قبلك. ابعث حرف A على 85 899 وباش توفر حظوظك ابعث اكثر من SMS. وتوا اهو قدم لي الضيف نتاعي. إذا إخواني أخواتي سيداتي أنساتي سادتي، ننتقل بكم إلى عالم التمثيل بشتى أنواعه. يا زينة من اللغة أنا سيداتي سادتي. يا لطفي دليل، سامحوني على أعصابي. لطفي مش لاهي بالثقافة، تلاهينا بالثقافة شوية. عايش تفضل خويا ملا surprise. مية واحدة سيرية مان، واحدة سيرية. دليل انت ولد الدار ما غدرتنا بالدخلة. لحظة لحظة لحظة، مرة سمير الوافي مرة نوفل، معنا الجمعة جاي تجيب عليه تلاهي بالثقافة شوية، مهرجانات والدنيا هكا تعمل لطفي مجتمع. الثقافة سمير الوافي مش ثقافة. تفضل دليل. no comment، تحامي على زملائك الجدد. جيت عندك مشكلة فهمها لنا دليل، مرحبا بك. مش مشكلة، هي مش مشكلة. دليل دار دارك، وانا normalement خليتك انت لاهيلي بالثقافة، donc انا تلهيت شوية بال justement باللي لاهين بالثقافة. اي معناها توا شوية ثقافة. هو déjà الوزير تاع الثقافة توا باش يمشي، انت قلت بكري على شكلهم ولا مازال؟ شكلهم مازال وقاعدين يقعدوا business فيهم توا يلعبوا فيهم. برشا ثقافة. بس نسوقش انت باش تولي وزير ولا حاجة؟ لا لا لا، احنا مجتمع مدني. فتحي الهداوي كي باش يولي وزير والبرلمان ورجع عنا، رجع عنا ممثل. دالي انا نعرف وانت بالحق غدرتنا جيت، ولكن مرحبا بيك هذه. عايشك. معناها مانيش نقعد برشا، اكثر واحد انت تدلل خويا، اقعد قد ما تحب خويا انت وعشيري. عايشك. في بالي بيك تخدم على un grand événement في ال sud. أي. تحية خاصة لاهالي ال sud الكل. انت زاده من ال sud دالي؟ انا جربي، اي بلاصة اسمها المحبوبين. تحية للمحبوبين. لطفي événement، افلام، ناس باش تجي من برا، نحبوا نعملوا حركة positive، ايام حامه للسينما. ثم des حامه معناها بعدنا شوية على العاصمة اللي هي جابس، في الحامه، في الحامه يكونوا معناها des invités، des artistes غادي، يكونوا des invités من تونس ومن برا. اي vrai festival. الحاجة الباهيه اللي ثم compétition وثم زاد عروض اخرى en parallèle. هذا الكل باش يصير من نهار 2 نهار 5 فيفري في الحامة جابس. اما انا ما جيتش وحدي الليلة خاطر ما يلزمنيش نخطف الكلمة. الناطق الرسمي بهاء باش يجيب حذانا. بهاء مرحبا بيك، وينو بهاء؟ بهاء لطفي مرحبا. ça va؟ الناطق الرسمي هذا يا خويا، الناطق الرسمي. مرحبا بكم الناس الكل. بهاء اجا في بلاصتي، اجا في بلاصتي. لا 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 اجا في بلاصتي. لا عاد ساعات السفير. والله دليل متربي ومتواضع. لا عز الناس، هذاك علاش احنا حبينا معنا اليوم في الحامه. mais فما حاجات ما نجمش نحكي عليهم صاحبي انت مع الاخر امورنا هذيك. وانت بالامثل. عايش خويا. ايام الحمه السينمائية. حاجة جديدة اليوم في الجنوب التونسي. اول دوره، هي الدورة الثالثة، لكن احنا نعتبروها الدورة الاولى في الاشعاع العالمي وفي الانفتاح العالمية، خاطر كانوا يصيروا قبل زوز دورات، mais على المستوى الوطني وعلى المستوى المحلي. ما يسمع بهم حد presque، كان اهل المنطقة في الجهة معناها تصيروا على المستوى الوطني. اليوم حبينا لا اخترنا انه نمشيو للعالمية. 11 دولة اليوم مشاركة في المهرجان هذا. ما شاء الله. اي في 30 فيلم باش يكونوا في المسابقة الرسمية، باش تنافسوا على 3 القاب. 3 القاب هذوما: البراده الذهبية، البراده الفضيه، والبراده البرونزيه. مش براد راه. لا البراده هي المعروفة. فهمنا بربي، فما ناس فهمت وفما ناس ما فهمتش. البراده هذه موجودة من قديم زمان ومعروفة في الحامه، هي اللي تبرد الماء سخون باش يوليو يستعملوه في الفلاحة. شوف bande-annonce نرجعوا نحكيو شوية. الفضائية من 2 ل 5 فيفري. ما شافش دالي، مش نضربش فيك. علاش اختياركم لدالي؟ سؤال وجيه، علاش اختيار محمد علي؟ محمد علي بالجمعة احنا نعرفوا دوره المهم كممثل وكسينمائي، وال parcours اللي عمله الكل والجوائز اللي لازم على المستوى العالمي، لكن كذلك ما ننساوش اللي هو ولد المجتمع المدني ودوره الهام اللي خدمة في المجتمع المدني في المخزن الثقافي والانشطه اللي خدمهم وقربه كذلك للشباب. عايش دالي، ايش باش يكون ال workshop؟ c'est quoi exactement ال workshop نتاعك؟ لطفي سامحني ما نجاوبش على السؤال، نمشي لحاجة اخرى على خاطر نحب نترحم على لينا بن مهني اللي هي خارجه من المجتمع المدني، بالله ترحم وتصفيق على روحها. مرأة انت تعرفها ونعرفوها مع بعضنا، اعطت لتونس، كانت تحامي على الناس، على الحقوق الانسان، على اللي يتظلم، كانت تهز الكتب، الاف الكتب دخلتهم للسجن باش الناس تقرا. هذه الكلمة اللي نحب نقولها لكم. ميرسي الاولاد، ميرسي محمد علي بالجمعة. عايش. حبيت نقول لك حاجة، الاولاد اللي عندك هنا. شكون الاولاد اللي عندي هنا؟ المسرحيين اللي يعملوا في السكتش، نحبهم برشا، يا خدمة نتاعهم خشينا برشا، نحب نصفق عليهم بالله. انا نفرح وهما ما نعرفش هما خاطر الفوق توا يحضروا، ما نتصورش قداش ينجم التشجيع هذايا، ونعرفك ما وقلتها لهم بقى، نعرفك ما تحبش اللي يجي وما تقبلش اللي يجي. oui. نعرفك sélectif كي توصل على الاولاد نتاع ال Show Time، عبد Show Time، تقول هكا انت، انا déjà c'est un compliment pour moi. عايش، c'est sincère. merci دالي، merci merci beaucoup. بس قهوتك معك كان تحب. bien sûr. باي سيدي، مرحبا، سلم لي على الحامه الكل خويا. ومرحبا بكم اهالينا الكل في الحامه من 2 ل 5 فيفري. رجعنا مع عبد الله، رجعنا مع عبد الله Show Time. نحب نذكركم اللي الكرهبه مازلها جمعه اكا هو ويوفا بعث ال SMS، معناها الكرهبه dans une semaine تتربح. بشير بعدها باش تجي كرهبه اخرى، لكن الكرهبه هذيا بعد جمعه ينجم يجي واحد منكم هنا، باش يصير القرعة ومن بعد ينجم يجي واحد منكم هنا، اي واحد اليوم ما يحقر روحه حتى حد يروح بكرهبته. donc ابعث، اللي ما بعثش يبعث توا، ابعث SMS في حرف A على 85 899. اهو عجبني لابس في الاحمر اليوم. ها شنو هي الاحمر؟ تقول fauteuil. لا ولا élégant، انا نتبول دم élégant، مريول col montant، سامح ليك صح. اذا ladies and gentlemen، عزيزي المشاهد، عزيزي المستمع، نستقبل معكم بكل شغف نجمة تونسية بأصول وجذور إيطالية ذاع صيتها وسطع نجمها بدون أفول وعانقت شهرتها العالمية في ميدان الموضة. إلينا وإليكم سيندي كروفورد العرب، جمهورية العناقة والرشاقة والحلاوة والحنان، الملكة ال first one سارة بن عميرة. Benvenuto alla bomba! Mamma mia! سارة مرحبا بك. merci merci. سارة انت مانكان في ايطاليا، منشطة يعرفوك مليح التوانسة في الريونو، chaîne كبيرة برشا. نحن déjà يشرفنا ان طفله d'origine tunisienne تخدم في Rai Uno معروفة غاديكا. ميرسي عايشك. تفهم فيا بالعربي بالكدا؟ اي نفهم، ما نحكيش بالكدا. تحكي شنو تحكي انت لغات؟ italien. italien، français، anglais، شوية tunisien، مش برشا. شوية tunisien. باهي. انت اسمك ساره بن عميرة وسارة العرفاوي. أنا اسمي سارة عرفاوي، ما حطيت بن عميرة لخاطر فما برشا ناس عرفاوي في انستا، c'était juste mon nom d'Instagram. ايش يعيطولك في ايطاليا في الريونو كيفاش تخدم، شو اسمك؟ سارة. سارة tout simplement. سارة c'est اسم طلياني معناه. si. انت déjà كي يشوفوك العباد هكا منظرك واحد اكثر طليانيه اكثر من تونسية تبان. non؟ non ما نعرفش. ما تعرفش. Je pense des fois يقولوا brésilienne، espagnole، italienne. ما يقولوش تونسية ولا يقول؟ non مش برشا. وكي تقدرهم تحكي بالتونسي بعض ساعات تصير توانسة يتشوكاو كي تحكي معاهم بالتونسي؟ اي، على حتى ما يفهمونيش، donc. يفهموكش؟ سنة التونسي بتاعك ما يفهموش؟ ما يفهموش. يضحكوا عليك شوية كي تحكي بالتونسي ولا؟ اي، ديما. بالحق؟ ديما quand je commande au resto، ils rigolent quand je parle en tunisien. تقول انت اعطيني قهوه، ها؟ قول اعطيني قهوه، قول. اعطيني قهوه، قهوه. اي، هذيك علاش يضحكوا، هذم ضحكوا زاد. انت ما تعرفش تقول قا؟ Non، ما علمونيش. ما علموكش تقول قا؟ Non. اش تقول مال؟ كا كا. كا. C'est comme en italien. باهي، ما يسالش، تفرجوا في VTR صغير، نشوفوا الخدمة بتاعك باش نعرفوك شوية ومن بعد نرجعوا. باهي، ça va. Buonasera, buonasera, buonasera. Eccola, fai sentire la R, fai sentire la R. Terebinto. Eh? Terebinto. Ma guarda che. Ah, brava! È il nome dato alla zuppa di pesce sulla riviera Ligure. Deriva dal francese bouillabaisse, zuppa di pesce tipica di Marsiglia, Marseille, in cui nome significa propriamente bolli a baffi. طيب، هذوما اللي نتفرجوا فيهم في الرايون ونقولوا زعما شكورهم، كيفاش يعيشوا وش يلبسوا وش ياكلوا، هاي بحذانا اخي، فهمتي؟ شو طلعت بنت بلادنا تتكلم بالطليان. يا اخي انت قبل هذا كنت زاد موديل، كنت مانكان؟ Hey, au début, j'étais juste mannequin. Quand j'avais 18 ans, j'ai commencé plus ou moins. Et voilà, ça كيفاش جات continuait. حكاية الرايون comme كيفاش؟ J'ai fait beaucoup de mannequinat en Italie et entre un truc, de base, moi je voulais présenter la météo. Ça, je vais essayer en arabe. بالعربي يا مان. Je vais essayer. بالعربي، بالعربي خير هي. اني حبيت نعمل la météo. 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 النشرة الجوية، قول النشرة الجوية. Météo بالتونس، بالعربي النشرة الجوية، قول. نشرة جوية. ما تخاف، صحيح، قول نشرة النشرة الجوية، ما تخافش. ما حبيتش نخدم في التلفزة de base، mais قالوا لي امشي عرفي رايونو، rencontre les gens. قابلهم، امشي قابلهم. Comme ça, au début, c'était un jeu. Et j'ai dit, OK, j'ai essayé. C'était une aventure. De base, c'était pas mon idée. Je voulais juste dire qu'il fait beau, il fait moche. Est-ce que سهل اليوم باش يقبلوا تونسية تخدم في الرايونو، في chaîne كبيره، مؤسسة كبيرة ياسر الرايونو؟ وبصراحة في ايطاليا فما برشا racisme. اي، صحيح. Come mai؟ ما مش facile على خاطر c'est des traditions. Ils préfèrent les Italiennes. يحبوا ديما يوجدوا des Italiens في التلفزة et il y a beaucoup de préjugés envers les femmes arabes, mais c'est pas qu'en Italie, c'est dans l'Europe. Et c'est sûr que j'étais une des rares filles arabes qui travaillent à la télé en Italie tous les soirs et tous les jours. Mais كيفاش يتعاملوا معك؟ فما des blagues، par exemple على اسمي، مش سارة، على اسمي عرفاوي، ديما des blagues. و sinon مش الناس اللي Gentils يخدموا معاك، معايا. صحابك Non، الناس مرتاحين؟ الكل، non، الناس الكل gentils معايا اللي يخدموا معايا، mais bien sûr sur يخدموا معك، عاود اللي يخدموا معك. يخدموا. عاود يخدموا. يخدموا. أي. Non. Et, non, c'était plus les commentaires sur les réseaux sociaux. Il y a des gens qui sont racistes, et donc oui. C'est des Italiens ذوما ولا؟ Des Italiens, des Italiens. خدمت مع des grandes marques في ال mode de la mode؟ Oui, beaucoup de marques parce que j'ai travaillé pendant 3 ans. À Milano, خدمت مع La Perla. La Perla, un grand nom. La Perla, Philipp Plein, Dolce Gabbana, Dolce Guess. Gabbana يا معلم. Guess. إيه، مش نفدك ومش نفدك، اما كي دخلت للتلفزه بطلت mannequinat، بطلتو ماكيناتو. ها؟ اي، على خاطر ما عنديش وقت. واك ما عندكش وقت لل mannequinat، التلفزة خير من ال mannequinat؟ اي، التلفزة خير على خاطر ال mannequinat ديما يشوفوا si t'as grossi، si t'as maigri. À la télé، non، je peux manger ce que je veux. تاكل، تسمن، ما يهمهمش فيك في Non. التلفزه. في ال mannequinat نهار كامل مترو يقيسوا فيك ترى شنو. ايه، c'est pour ça، au moins نجم ناكل كيف نحب. انت رفضت باش تصور publicité في ايطاليا تاع chewing-gum. اي. على خاطر فيه بوسه. انا غاضني الوليد اللي ما مش يمثل معاه. Non، j'étais pas à l'aise. T'étais pas à l'aise. بالكش على خاطرك d'origine عربية وتونسيه، تقول يتفرجوا فيا امي، يتفرجوا فيا في البلاد، ماكش à l'aise كيما الطليانيه، ماكش Ma se Dimmi in italiano, dimmi. No, non è la stessa mentalità sicuramente, però قالت مش نفس العقلية sûrement، اي. Però sicuramente anche personalmente sono anche abbastanza timida. وقالت زاد personnellement انا timide شويه، ما نجمش، فهمتي؟ والا نحكيو بصراحه، صار حسبني ولد بلادك وتوانسه في بعضنا، ما عجبكش اللي باش يبوسك؟ ما شفتوش. ما شفتوش؟ ما شفتوش. وكان عجبك؟ ما شفتوش. انت مثلا تو يعاودوا يعيطوا لك في فيلم، خاطر carrière internationale، تو فما بنات توانسة يعملوا في carrière internationale في l'Europe، mais يقول لك يجيني فيلم نجم نعري روحي، نجم نبوس عادي، انا نخدم في l'Europe ما يهمنيش. تقول لك انا نخدم carrière internationale، مانيش قاعدة نقيس بتونس ومانيش عامله carrière في تونس. مش على الخدمه، على ال mentalité نتاعي، يعني ما نحبش. انت عقلك Si moi je me sens pas si je me sens pas d'embrasser quelqu'un pour un film ou pour une publicité, c'est moi. Je m'en fous du fait que je suis tunisienne ou italienne ou pas. هي ما في الانستغرام تاعك quand même ماكش كلي محتشمه وحوايجك. C'est pas la même chose. فما تصاور الحقيقة معناها مش عائلية ياسر. Non, c'est des photos en bikini, mais. بيكيني عادي، بيكيني عندهم في ايطاليا عادي بيكيني. C'est normal. De toute façon, il y a la loi, tu peux pas aller avec le voile en bikini. Ou bikini ou pas de plage. فهمتك. اما زاد عملت des shootings مع des grandes marques بحوايج داخليه، كي مش نقولوا داخليه. Lingerie. Lingerie، lingerie، lingerie si dice. Lingerie. اي. O se no intimo. L'intimo، عملت حاجات intimo في ايطاليا، normal هذاك. Normal. اما البوسه لا، جات في البوسه وقفت، ويحسبوا كيف خوك بوسوا من خده هكا، يرحم والديك، قول له نقعدوا بالقدر وكول الشكلي وقول محلى سنين. Non. C'est pas grave، نتعداو لسؤال اخر. كان يجيك عرض في فيلم كبير في ايطاليا، يجيوك يقولوا لك مثلا عندك جود لو ولا براد بيت ولا la nouvelle génération طالعين، عندك فيلم باش تخلص فيه مثلا درا قداش انا 5 millions de dollars، ولكن عندك une scène بوس مع براد بيت وباش تنحي حوايجك وتلبسهم في ساعة. No. Veramente. No, un bisou. Parliamo sinceramente, dimmi. Bisou. Dimmi in italiano così nessuno non capisce, così capiamo. Forse, un bacio forse sì. Ah, Brad Pitt قالت لك un bacio forse sì، بوسه براد بيت oui. Però i vestiti no. ما تخليهش ينحي الحوايج والدنيا البلاد هذيك ليه، قول له راني عندي عائلة والريق نتاعك ليه يا براد بيت لا وذني. به كي نحيو نحن براد بيت. براد بيت مسلسل تونسي جابوا لك ممثل تونسي، نقولوا شادلي العرفاوي. ما يعرفوش. ما تعرفوش خير. Uno grande così، molto grande. Sì, grande. Bellissimo من بعيد، مزيان من بعيد. فهمتني؟ لا لا، كان نجيبوا لك ممثل تونسي في فيلم تونسي ويقولوا لك un bacio، un vero bacio، بوسه بالحق. Non. براد بيت قلتي. Comme ça يشوفوني la famille الكل يقتلوني déjà dans la télé tunisienne. وكي يشوفوك مع براد بيت ما يقتلوكش، يقولوا قاوري؟ Non، يقولوا ما شافوش. يقولوا ما شفناش بعد تونسي ليه، شوف انت raciste. Non, pas raciste, mais en Tunisie, il y a tous les. C'est plus difficile qu'ils me trouvent dans un film américain que dans un film tunisien. قبل ما نتعداو لل jeu ساره، نخلي لك كلمة الختام، le mot de la fin، تحب تقول تونس، الجمهور، العباد اللي اكتشفوك؟ نسلم على توانسة الكل ونحبكم برشا وان شاء الله نتعلم تونسي. Et فاميلتي un bisou et aussi un bacio a Flavio et à l'Eredità. شكون هما هذوما فلافيو ريديتا؟ Mon travail. يخدموا معاك. باهي نتعداو لل jeu ال mixeur. رجعنا مع عبد الله، رجعنا مع عبد الله الشوطاي، ورجعنا مع الهم هذا تذكرهم انا عديت منها هذه لعبة ال mixeur. كل واحد منا قدامه كاس حليب، فما حاجات حلوة وحاجات مالحة وحارة، وكل واحد منا عنده أسئلة باش يسأل الآخر، واللي يجاوب بالصحيح يحط حاجة الحلوة في الحليب، واللي يجاوب بالغلط يحط حاجة حارة. OK. وفي الآخر كل واحد منا يخلط. ويشرب صحة ليه، ايش باش يعطيه زهره، capisci؟ Capito. Ti spiego in italiano، va bene. قولي ايش فهمت، قولي. اي شنو نعملوا؟ Mix. اي بالعربي. ما نعرفش. Mix. خلط. حلت. عاود. صحيت صحيت، حلت. حلت. حلت حلت معك. نبداو نصبوا اول حاجه. Per cominciare facciamo Latte. Il latte. Mettiamo un po' di latte, non tutto. Facciamo metà. Va bene، مش مشكل بزعت الحليب. شكون يسأل الأولاني؟ Io. Facci la prima domanda. Che significa Eh? Nonna in italiano? Nonna in italiano معناها مماتي. Sì. مماتي، voilà، خوخ مشى. Donc انا باش نحط الروحي الحاجة حلوة ليا، انا نحط الروحي اناناس، ما عندناش مغرفه اناناس. Bon، انا نهز، نحن نهزوا بيدينا هكا، جات في الوحدة بالضبط الاناناس. به ti faccio una باهي. Una questione. به، سلسلة تونسية مثل فيها لطفي العبد الليلي قدامك دور ميدو، شوف لي حل، كتفني بحبل، اربطني بتل. لا، شوف لي حل. Bonne réponse، la bonne réponse. حطت banane. باهي، توا انت tu me poses une question. La dernière année où l'Italie a gagné la Coupe du Monde. 2006, 2010 ou 2014? 2006، è vero. صح. Pourtant راني بهيم في الكورة حالة معي والله. يا مدام يا سارة، scusa، باش نجرب معاك la banane، فهمتي؟ خنزيد بزيت banane. Va bene, je te pose une question, va bene? باهي. Sei pronta؟ Allora، فيلم تونسي يمثل فيه لطفي العبدلي، شبيه حاطين لي انا كاني نحب نحكي على روحي ذرت، دور بهتة. هذه صعيبة شوية، ذا اللي باش تغلط. Making of، waking up، making out. نعاود لك: making of الفيلم اسمه، والا اسمه waking up، ولا اسمه making out؟ Waking up. Waking out، والجواب غلط، الحمد لله. Making of la bonne réponse. الفيلم الاخير للنوري بوزيد. انا نختار لك، انا نختار لك. آه، oui. انا نختار لك باش نكرمك، باش نحط لك مع الريحة حاجة نقصتكم شوية في ايطاليا، الهريسه، ومش برشا هوكا. Ça va، ناكل هريسة. شماته شماته. No، ناكل Come si هريسة، dice ça va. شماته in italiano؟ Fastidio. Fastidio، ti do fastidio. آه، اه به، انت توا اسالني. Quel est le numéro de la police en Italie؟ 111, 112 ou 113؟ 113. Non. C'est 112. 112، هي مش بعيد. C'est 112. يطلب 112، ما يقولوا لي بعيد، قول لي في جنب، قولوا عدي، قولوا برسمك الو 112، عدوا لي ال numéro اللي بجنب. Non, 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 non. اي اما انا استرسلت معك quand même. ايه، هريسة. Sardine. باش تحط لي سردينه في الوحدة بتاعي؟ Si. ظهرك اللي شميتيه. Non. Va bene così. ليه اسقط من الهريسه السردينه. نتذكر مرة. Va bene così. Va bene. هاي باهي، اي ازرب ازرب، ولا شميته لا غير. اخر فيلم ربح Tanit d'Or في ال JCC. C'est quoi JCC؟ JCC، festival في السينما تونس كارتاج تونس، international. آه. نورة تغني، نورة تحلم، نورة تعيش. نورة تحلم. نورة تحلم. مش نورة تهني. Non، مش تغني. كمون. حط كمونة. ايه. مش برشا. انت برشا. برشا برشا برشا. وانت تغني، انت تغني؟ Non canta؟ شوية، مش شوية. بكده. ما تهنيش؟ Non، ما نهنيش. هاي خالتي، بنيتي خالتي، بنت بلادي خالتي، وربي معاك، buona fortuna خالتي بلادي. آه! راهو يلزمنا نشربوه، راهو هاو جبت لنا. الكل. حاول capisci، فهمت توا؟ باش تاخذ فكرة على بلادنا محلاها. هاي هاي مسكينه الطفلة، والله انا مسخفتني، انت مسخفتني، روح déjà الثوم تاع قاعد يطلع لي. Bevi bevi، هاي facciamo un brindisi. Cheers. هاي بسم الله، سمي بسم الله. بسم الله. صدقينا بالكمون. Ça va، بنينه. الرسمي تحكي توا؟ هريسه هريسه. لا يا بنتي نحي، خلينا نكمل هذايا. والله عندي دمعه رجعت بالعكس هكا، je te jure، بدني تمامش، لا عارف روحه banane بالسردينه. كنت باش نبكي، طلعت لي دمعه الفوق راسي هنا، عندي دمعه في مخي bloquée. لا هذا بنين. بالرسمي هذا بنين. لا بنين. بنين هذه. هريسه. Grazie mille، grazie grazie.